اصور فيديو. ماشي، لو لقيتها غويتها بطلع. انزلي من الرملة من ناحية الصخور، انزلي من ناحية الصخور عشان تبقي جنب الصخور، ما عشان المية متسحبكيش، عشان المية متسحبكيش. اقعدي على الصخرة وخلاص. ما تخشيش تاني بقى، خليكي هنا، خليكي هنا. لا، ما تخشيش جوه تاني، تخشيش جوه تاني كده كويس. انزلي بقى كده، انزلي كده، وطي بجسمك بس. تخافي ايه؟ ما تخشيش جوه تاني. لا، مفيش طول، مفيش والله طول بعد كده. تخش شوية كده خلاص. ما بقولك انزلي وقت. خلاص اسلام، اسمعي الكلام. ماشي، متخشيش تاني. وراك مفيش طول، والله ما في. الحتة الزرقاء دي كلها ما فيهاش طول.